كان هذا الرجل العجوز يجز صوف إحدى أغنامه يوميا ويشكله على شكل كرة تشبه السحاب ثم يطلقه في السماء، وبفضل هذا لم تشهد قريته جفافا قط. وكان للرجل أيضا كلب يرافقه دائما ويخبره بدور الخروف. في صباح أحد الأيام لاحظ الكلب أن الرجل لم يستيقظ، وبمجرد دخوله أدرك أن الرجل قد رحل. قبل أن نكمل هذا الفيديو، إن كنت تحمل في قلبك حب الله وتؤمن أن محمدا رسول الله خير من مشى على الأرض، فلا تتردد في دعم هذا المقطع بالإعجاب ومشاركته مع من تحب، فالكلمة الطيبة قد تلامس قلبا وتترك فيه أثرا لا ينسى للأبد. ومرت الأيام وجف النهر وبدأت الأرض تتشقق وذبلت المحاصيل، ثم حاول الكلب أيضا تكوين سحابة لكنه فشل. ثم رأى الكلب خروفا يطير في السماء، أمسك الخروف وحبسه في غرفة، ثم حشر الباقي في الغرفة أيضا، لكن خروفا واحدا هرب من النافذة. فلما رأى الكلب ذلك طارده، لكن الخروف علق في شجيرة شائكة، ثم بأعجوبة خرجت سحابة من الشجيرات. عند رؤية ذلك أرسل الكلب جميع الأغنام نحو الشجيرات، فتحولت واحدة تلو الأخرى إلى غيوم، وبدأت بالطيران بعيدا. أحيا المطر الأرض واختفى الجفاف تماما. هل أدى الكلب واجبه أم لا؟ شاركونا آراءكم في